باش تبداو رحلتكم نحو أمريكا. هادشي ساهل بزاف. أول حاجة، ديروا زيارة للموقع الرسمي dvlottery.state.gov. تأكدوا أن عندكم تصويرة جديدة كتحترم جميع الشروط. من بعد، عمروا ال formulaire ديال الانترنت بالمعلومات الشخصية ديالكم. كونوا صادقين وعاودوا شوفوا واش ما كاينش شي غلط. دابا صيفطوا الطلب ديالكم، غادي تحصلوا على رقم التأكيد. احتفظوا به مزيان، غادي تحتاجوه باش تشوفوا الحالة ديالكم. نصيحة مهمة، سيفتوا غير طلب واحد. إذا سيفتوا بزاف ديال الطلبات غادي يتلغى الطلب ديالكم. أخيرا، شوفوا النتائج فهاد نفس الموقع فشهر ماي. خدموا رقم التأكيد باش تشوفوا واش ربحتوا. بالتوفيق لجميع المغاربة اللي غادي يوليوا أمريكيين. ما تنساوش، ال loterie ديال البطاقة الخضراء مجانية. ديروا حذاري من أي واحد كيطلب منكم الفلوس. عندكم شي أسئلة؟ كتبوهم في التعليقات وغادي نساعدوكم.